شتي ذاك البار مليحة. مليحة. Alors, annyeonghaseyo guys, j'espère que vous allez bien, bientôt, tu sais, hein? La France. Oui. Alors اليوم جينا ب new reaction video، راني مع فارس. على من راح react اليوم؟ Wait، انا حين رياكتو على KARD. كاين بزاف قالوا لي دير عليهم réaction تاع Don't Recall Oh Nana. هادوك انا علاه ما درتش عليهم réaction؟ درت عليهم réaction mais bien sûr je n'ai formaté ال carte mémoire بزاف. انا درت عليهم réaction شحال من خطره، mais من بعد c'est bon، شغل كي خرجوا ونعرفهم KARD، يعني واللي ما عرفش KARD شكون هما groupe mixte، زوج بنات وزوج ولاد، c'est ça. بداو normalement في la fin تاع 2016، في ديسمبر خرجوا تاع Oh Nana. Alors bien، اليوم داروا اغنية تاعهم جديدة KARD هادي Rum. هذيك هي. ديك العفسة. Rumor شغل اشاعة. ايوا c'est ça. Alors الحين نشوفوها. Let's start. شوفوا منا نشوفوا، بصح ما فهمتش علاه LG G6. ندعمتهم. باينة sponsor ديالك، بصح علاه جاي l'écran comme ça؟ مصورين بتليفون. داروا spécial كيف كي LG زعما. ايه مصورين ب LG. مصورين ب LG. صح. اقسم بالله. اقسم بالله. انا نقول لك. شو اسمك؟ ما عرفتش شكون فيهم. شغل كيما style تاع The same هما. غير اللي تاعها. واش هو الشكل ديال الكليب داروا غير تاع هادشي يديروا شبه بزاف. Mais انت شغل الموسيقى تاعهم يديروها spécial شغل، ايه spécial شغل باش يشطحوا، شغل عفسه شابه. فكرة الحبسية. هذيك. لا والله الحبسية. ايه ما جربنا ماشي شابة بزاف واحد. شو زبالي شو الكوفر. شو اللي حطها؟ شو اللي تغني هذيك شغل انت كي داروا شغل mix هذاك بزاف راهم يعني يديروا حاجة شابه في هذه، راهم فاهم شغل ال style تاعهم تاع علاش مش عارف كيفاش. Make you dance. ماشي غير dance dance، بصح شغل انت Move your body. شوف تخلص باستمتاع. اش كي بداو يحكوك شغل هو ما يفهمش هو شغل نديرو اشاعات ما يفهمش شغل هو. طب طب. بصح صوت لابسه في الساعة ولا لابسه في الساعة. ها شوف. الحمد لله. شوف. ان شاء الله كويس ولا بس فيه. مالو مالو تبدا. في سبتمبر. يا ودي مش بزاف هايلة سكوت سكوت والله بزاف هايلة. شغل كابو تسمعها 20,000 خطرة normal ما تكرهها. C'est bon كارد. بالخف. C'est bon. ما كرهتش من هذا. انتيك والله غير انتيك. ما كرهت منها. انا حبس. Bon تاعي K-pop reaction. K-pop reaction ولا ماشي K-pop reaction، كارد اللي ما يعرفوش يروحوا يشوفوا les vidéos تاعهم، premièrement يشوفوهم في la chaîne تاعهم خير ماشي في الاخرى. و je pense باللي كارد رايحين يديروا حاجة شابه في هذا l'année، شغل normalement وقت قنبلة الموسم. ايه شغل هكا بزاف، surtout هذه l'année شغل même الشطح تاعهم شغل تخليك شاف هكا هكا شايف. Bon كيما راكم تشوفوا هنايا LG G6 كارد. شغل داروا التليفون. داروا التليفون فيلم شي كاين فيلم التليفون. LG شغل كوريا. اصلا دوكا كاين défi، كاين défi ماشي défi. سواء ما c'est bon. انا c'est juste que هو sponsor، هذا ما كانش كاين sponsor تاعهم tout simplement. داروا. هذا ما كان. ايه l'essentiel كارد والله غير انتيك و bien وبشبش tu sais. Dance. Dance. حطه. حطه. ما قلت انا شو صححوا لي les fans تاع كارد، انا قلت شو لحد ما نفهمش كوريا mais شو كي ستالت الفيزا تاعو من والفيزا تاع الاخر من شو وغنية هي اشاعات شو اشياء باللي في زوج يبغوها وهي شغل يقولون باللي لا لا. Friend zone. Friend zone. شطحنا نسيت. حبابة. L'essentiel كارد وشنو هو الاسم تاع ال fandom تاع كارد؟ والله ما على بالي. Alors normalement هذا ما كاينش نزيد انا. كاربش. ما كان والو، كاين عفسه ان شاء الله يكون عجبكم انتم مثلا الانبي تاعهم، اللي ما عجبوش يقول لنا ما عجبنيش واش عجبكم فيه. كاينه عفسه pour les réactions الجايين، كاينه عفسه يعني نقولها هذه une note كيما نقولوا ملاحظة. كاينين بزاف راني نقرا les commentaires، قرينا les commentaires تاع تقولوا ديروا des réactions des réactions، oui mais الوقت ما كاش premièrement، وكاين شي des MV خطرات انا شايفهم من قبل يسمى راني عارفهم واني عارف يعني شغل رياكتيت عليهم déjà شغل بيني وبين تولي في يسمى لازم ايه يسمى لازم نجيب واحد اخر باش يرياكتي عليهم، c'est ça كيما مونستا اكس Beautiful ومن بعد نديرو عليها réaction. كاين وحده كانت دخلت لها غير Infinite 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 ماشي ما درتهمش ماشي نسيت واحد مازال ما جاش، كي يجي واحد نديرو. هذه هي pour les réactions Agust D تاع هادو هما les réactions. راح نحبسو pour le moment les réactions parce que رمضان من بعد، c'est ça tout simplement. راح نديرو عفسه وحده اخرى من بعد نخلوها surprise، الا بغينا نديروها الا ما درناش مثلا تاع spécial كوريا ماشي K-pop mais spécial كوريا عندها علاقة برمضان، la culture ولا عندها علاقة برمضان. خلاص هذه هي. Proposez لنا des idées pour رمضان، c'est ça. شو قلت رمضان ولا بالفرونسي شو ان شاء الله عجبكم ال MV، وفي les commentaires commentez ما معنا حتى problème، يعني عجبكم عجبكم صحة ال dislike dislike تاعك. تحياتي. Alors ان شاء الله عجبتكم، تهلاو في روحتكم. Don't forget to like, subscribe, share and comment below, and see you in the next video inshallah. 안녕 친구.